الاخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير، مزيانين، هانيين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شحال من واحد كيسولني على هذه التعصيبه، كيفاش كتخدمها من البداية الى النهاية وتجيبها الطريقة هذه ما كيبانش فيها الخيط لا من هنا ولا من هنا، وتجينا الزواقه ديالنا جميلة بطريقة فنية. تبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر. نحتاجوا واحد الطرسان اللي ما كيعرفش، يعني ماشي مفتل، يعني الطرسان بحال هذا، يعني يكون كيتبرم، يعني باش تجرب الطرسان المفتل يعني باليد الشمال كدور هيتا، الا دار لك راه طرسان، ما دار لك شيء يعني بغى يدير لك بحال هاد الطريقة هذه ما بغاش يدور يعني راه مفتل، يعني الطريقة راها معروفة. بالنسبة للزواقه ديالنا، يعني انا عندي الزواقه صغيرة ماشي كبيرة بزاف، يعني الانسان المبتدئ يعني كيجي بحال هاد الطريقة ويخلي واحد شوية زايدة وكيشبر الطرسان يعني بالشمال ماشي باليمين، اليمين يكون حابس والطرسان يكون فسخ شوية ما يكونش مبروم مزيان. وكنديروا هاد الطريقة هذه ساهله، كنلويو هيدا ساهله باش نعطيكمها باينة، ها كديروا عوينه ساهله، وهاد العوينة كطيروا عليها بالضفيه، راه كلشي باين. كتقلبها هكا وكدور غير هذا فقط، كدور الطرسان فقط. ها ملي تقربوا هكا تزير شي شوية يديك باش ديك الفوقية ما كتبقاش تبان بحال اللي مطنشه. دابا القضية راها مفهومه. اما هكا كتمشي كدور، كل ما انت كتبعد يدك في الطرسان هو كيدور لك بالزربه ساهله. حبس هذا ودور، وهذا خليه ديما يكون في الوسط ديال الطرسان، ماشي حابس مزير، لا غير محبوط هكا بحال غير حاط يدك، وبقى يمشي لراسو مع الاستمرارية، تبقى يمشي داكشي لراسو دائما. هاد الطريسان هذا يكون مفسوخ، وهذا يعني ماشي مشكل، هذا يبقى مبروم ماشي مشكل. ديك الساعات كتبقى تدور بهاد الطريقة هذه ساهله جدا. يعني التعصاب راه صراحة مؤخرا ولا مطلوب بزاف. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على التدويره، يعني التدويره ماشي مشكل، يعني الطرسان يكون غير مبروم وفسخ له الفراده ديالو ملي تجي تخدم به، وراه يدور لك شحال ما بغيت، يا مترو جوج ماشي مشكل. يعني الانسان حتى اللي كيقنط ملي بلغ مثلا لهنا يضرب واحد الترتيقه ويرتاح، يعني اللي بغى يدير مترو ولا جوج مترو، ما بحال هادي دغيا كتمشي. مثلا هادي قصيرة نجربوها مثلا بحال هاد الطريقة هادي، ها هي دارتها لنا وفايتها. من كتوصل هاد الطريقة هادي كدير غير هاد الطريقة هادي بلا ما تثقب الخيط وتضيع الوقت، وهي غادي تقطع في الاخر. كتعقد غير بهاد الطريقة هادي ساهله جدا. حنايا عقدنا الطريقة هادي، من بعد غنوريكم الطريقة ديال التلصاق. طريقه التلصاق الاخوان كما كتلاحظوا حنا نشبروا لكم بحال هيدا، دائما الترتيقه كتجي من التحت باش كتسترنا العيب، ما يجيش العيب في البياسه. من بعد ملي كنحطوها كنجيبو.